لا تنظر مكانك عند الخلق، بل انظر أين مقامك عند الخالق. لا تحمل هم الدنيا، فلله الآخرة والأولى. ولا تحمل هم الرزق، فهو عند الله. ولا تحمل هم المستقبل، فهو بيد الله. خذ بالأسباب واستقم كما أمرت لا كما رغبت. لن يقاسمك الوجع صديق، ولن يتحمل عنك الألم حبيب أو طبيب. اعتني بنفسك وقم بمسؤوليتك، ورزقك لا يأخذه غيرك فاطمئن، وعملك لا يقوم به غيرك فاجتهد. لا أحد يضع نفسه مكانك، فأنت المسؤول عن أمرك وشأنك. واعلم أنه لن يكون للمؤثرات في الخارج أي تأثير إلا إذا كان في الداخل قابلية. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.